للرجال كيفاش يتعايشوا مع الامر هذا. اليوغا. واخا. هو يدير اليوغا ولا هي؟ هو pour être plus zen. لكن لا، احنا مشكلنا تواصلوا. التواصل et surtout يعني essayer، على بالنا الضغط تاع العمل برا، essayer ماشي كل حاجة تقولها ولا كل حاجة يقعد فيها. الرجال ايضا عندهم تقلبات هذه هي. هرمونيه، الرجال ثاني عندهم؟ non. ما عندكمش؟ c'est pas ما عندكم. هما مكرفسين على طول، حنا on a des périodes on est bien. نحبها كل يوم هاد الطبيبة تجي. voilà، donc il faut juste que justement التواصل c'est très important، c'est-à-dire هي لازم تلحق. ما نقدروش نعرفوا، ما نضربوش خطر، ما لازم يقولوا. exact، لازم تقول له باللي voilà اللي مانيش هاد la période مانيش مليحه، voilà هو يسعفها وهي تسعفوا، هذا هو الزواج justement. سعفني وسعفك ورحمه. exactement، mais c'est vrai التواصل est très important. خاطش ما نقدروش نفهموا لما نقول له واش بك، تقول لي شوف انت. عندك الحق، هذه عندك الحق. شوف انت، هذيك الاجابة شوف انت. هذيك c'est vrai، mais كي تشوفها تكون لاباس عليها مع tout à coup حولت. قلبت، ça c'est hormonal، وانت عندك ثاني دور في اكيد احتواء، احتوي ونساكم.